السلام عليكم. اليوم عندنا عملية إصلاح كرفان أمريكي فيبر جلاس تعرض لحادث تحت مظلة طبعا، والحادث هذا يتعرض له أي شخص يسوق كرفان أو طراد. وبما أن الموضوع فيبر جلاس فيدخل ضمن نطاق المجال اللي احنا شغالين فيه أو مهتمين فيه، فأخذنا القرار بأن احنا إن شاء الله نبدأ بعملية إصلاحها عندنا بدون الرجوع إلى أي شركة متخصصة للفيبر جلاس. مثل ما واضح الكراك حصل من الأمام إلى الخلف بامتداد الكرفان، وسبب هبوط في السطح في الكرفان في الأعلى، وشرخ أو كسر في بعض الأجزاء مثل المروحة أو المكيف. فراح نبدأ عملية الإصلاح، ولكن في البداية لابد أن احنا نتأكد أن الشاصي سليم، فلازم احنا نقوم بعملية فتح مكان يخلينا نشوف جميع الاتجاهات، هل هي في مشكلة في السقف أو لا في شاسي السقف. ففتحنا فتحة التهوية هذه وبدينا نتأكد أن الشاصي إن شاء الله سليم وما في أي مشكلة، وبعدها راح نحدد طريقة التصليح. بما أن اكتشفنا الحمد لله أن الشاصي ما في مشكلة، فطريقة التصليح راح تكون كالآتي. استعملنا الألواح المقواة هذه للفيبر جلاس، جهزناها قبل، وراح نبدأ نحشيها تحت السقف بامتداد الكراك اللي موجود أو الشرخ هذا اللي موجود عندنا. راح تساعد بأنها تمسك الشيت اليمين والشيت اليسار اللي متعرضة للشرخ، وفي نفس الوقت راح تعطينا دعامة تحت السطح نفسه وترفع السطح بحيث انه يرجع مستوي مثل ما كان. طبعا التحدي اللي موجود عندنا هنا ان احنا ما كنا قادرين نفتح الكرفان من الداخل لأن كثير من الديكورات والتمديدات وغيرها، فكان اسهل طريقة ان احنا نشتغل بالمقلوب. بدينا عملية السنفرة للتأكد من المكان اللي ممتد له الكراك أوضح. سبحان الله ممكن يكون تحت الصبغ أو تحت الشيت هذه الخشب، فنتأكد منها. بعد ما تأكدنا وعاينا المكان وشفنا أن بس عندنا هذه هي الأماكن، راح نبدأ عملية شغل المعجون. هنا نلاحظ أن الحشوة واضحة في الأسفل، وأزلنا طبقة من الصبغ اللي موجود عليه 2 إنش يمين و2 إنش يسار الكراك، على أساس أن احنا لما نركب أي مادة تمسك في طبقة الفيبر القديمة اللي كانت موجودة عليه. هنا كان في عندنا انخفاض فزدنا حشوة الفيبر، وبقياس المساحة اللي موجودة عندنا 200 جرام من البوتي أو المعجون كمان نسميه احنا مجازيا. اوكي، راح تكون كافية ان شاء الله لإصلاحها. بس الفرق اللي راح نسويه احنا بما ان احنا نشتغل بالمقلوب، فراح يكون عملية حشو وتسوية، حشو وتسوية لشغل المعجون. ليش حشو وتسوية؟ الحشو راح يساعد على التصاق الشيت اللي موجودة في الأسفل، اللي هي احنا ركبناها كدعامة في الأسفل مثل ما واضح عندنا هنا، والتسوية على أساس نحصل على سطح مستوي. بعدها راح يبين عندنا إذا ما زال في ارتفاع في بعض الأماكن أو انخفاض اللي راح نشتغل عليه بالفيبر جلاس أو بالشيت الفيبر جلاس. نأكد مرة ثانية أن هي عملية حشو وتسوية على أساس تماسك الشيت اللي موجودة في الأسفل، وتعطينا بعد تماسك للشيتين، وراح يختفي الكراك حاليا تماما، وراح يبين كأن عملية الإصلاح انتهت في هذا الكرفان. بس ما زال العمل مستمر، وراح نبدأ نشتغل بعد شوي على الفيبر بعد ما ننتهي من عملية البوتي أو المعجون مثل ما احنا نسميه. تجهيز المصلب طبعا لشغل الريزن
ضروري. انت عندك درجة الحرارة تعتمد عليه، الرطوبة، المساحة اللي محتاجينها، كمية المادة اللي راح تستعملها، والسرعة. بدينا نرسم دواير على شيت الفيبر مثل ما واضح عندنا، لأن احنا في عندنا ما زال في انخفاض، فكل ما يكون في انخفاض نرسم الدائرة هذه، بحيث أن راح نقطع شيتات الفيبر بنفس الشكل اللي احنا احتاجناه. مثل ما واضح عندنا هنا قطعنا شيت الفيبر، راح نبدأ بشغل الأصغر فالأكبر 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 لحد ما نقدر يعني لحد ما نوصل إلى أفضل سطح مستوي. عملية الخلط هنا وتجهيز الفيبر قبل الشغل بلحظات فقط، على أساس أن احنا في عندنا وقت محدد للتعامل معه. هنا يبين عندنا أن بدينا نركب الشيتات مثل ما رسمناها طبعا، وبدأ السطح يبين عندنا ما شاء الله مستوي تماما، ولكن ما زال العمل مستمر، وراح نزيل مثل ما أزلنا 50% من طبقة المعجون، راح نزيل تقريبا بعد 30% من طبقة الفيبر للأعمال اللي بعد كذا اللي راح نشوفها حاليا. طبعا مثل ما قلنا أزلنا طبقة من الفيبر اللي هي بحدود 30% اللي راح نشتغل عليها بعملية الجيل كوت أو الصبغة. حصلنا الحمد لله بعد ما استعملنا كذا نوع من ورق الشامي أو السنفرة، حصلنا على سطح أملس جلوسي قوي بالصلابة اللي احنا محتاجينها. وبعد ما تأكدنا من الشيء حددنا المكان وبدينا عملية رش طبقة الجيل كوت. طبعا الجيل كوت أول ما ترشه ما بيكون باللون اللي أنت محتاج لنا، ياخذ وقت شوي لحد ما ينشف، وبعدها راح يعطينا لون مطابق بإذن الله لنفس لون الكرفان. طولنا عليكم، حبينا أنكم تكونوا متابعين جميع التفاصيل، وإن شاء الله إن صاحب الكرفان استفاد، إن شاء الله إن اللي عنده طراد يستفيد. وبإذن الله إذا في أي ملاحظات أو أي شيء إحنا موجودين، ودائما نتقبل ملاحظاتكم، ودائما نقول جملة الشهيرة: اصنعها بنفسك، عندك القدرة، والله ولي التوفيق. سامحونا على الإطالة، ومع السلامة.